انتما كتشوفوا la garniture. نديرو la dernière chose. ديما الفرماج تمشي مع الجنب. كاين حيت كاين دابا اللي كيبدا بالوسط وما تيشدش الجنب وكيجيو الجناب. انا البيتزا ديما كنبغي عامرة من الجنب، تعضي من ال départ، تعضي القوام، ما تعضيش الطحين. même ديك اللي كتباع كتلقاي دايرين شي حاشيات. هما كيبيعو، انت كيديروا داكشي. ولكن لا، تيبيعوا راه خصهم تيطلبوا الثمن يديروا للناس. ديروا الثمن، ديروا شي ناقص. هذه ان شاء الله غتجي واعرة هذه. ان شاء الله. مقومه. مقومه نيت. هاد المقادير راه مالفه كنديرو في لاطار كبيره، ولكن لا، عاوتاني الفكرة راه ديالك انت اللي فكرتيني في هاد ديري اللاطه زينة. الصغيره. ماشي مشكل غير هادو. تجي. ما بغيتش ثاني نديرها في الجنب بزاف باش ما يتحرقش ليا الفرماج، يسيح وتلصق. صافي، هادشي اللي عطا الله. يلا، اجعل البركه. بارك كتير. ايه، تبارك الله. يقدر يدير جوج بيتزات، راه غير انا بغيت نعمر هاد. باش تجيكم زوينة مليحه. عرفتي الخطا اللي درت؟ درت الزيتون تحت الفرماج. شتي كدير، ماشي مشكل. معليش، هو على إيه، الديكور. لا، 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 صافي، جات زوينة. راه غادي تاكل. غادي ديري الزعتر. جبتي لي الزعتر، هو اللي كنت بغيت. راه الزعتر هي رقيقه، هذا الزعتر. عرفتي علاش كدير ليه الزهر؟ كطحنو كيولي en poudre، كديرو في القرعة وكيديرو في البيتزا، كيجي زوين. خليها هكاك. لا، زعما كاين اللي كيدير كاع هكا. كانت تعجبني هكا، شمي الريحه. ديال بصح. نزيد شوية الكاكاو صافي، حديري شوية الزعتر في العجينه. ما صورتيش la pâte، كنتي خارجه. ماشي مشكل. صافي، دابا هادي بدخل الفران 10 دقائق ال maximum. غتدخليها دابا حتى بغيت تاكلو. نقربو ناكل. بحال الروت، الروت خصنا نديرو حتى نبغيو هاديك 20 دقيقه. صافي، غنغطيها عينو ونخليها. طيب هذا. نقي على الفرماج. ندير هذا وندير فوق منه الزويف. ايوا، هانتوما يا خوتي، كيما شفتوا هانتوما البيتزا ديالنا، هانتوما يا تطيب وتشاركوا. طيب، وندير لكم التصويره ديالها ولا فيديو قصير، وشكرا. ندير زويف. ايوا، هانتوما يا ها هو الروز ديالنا باقي ما طيب، ما كملتش لي الطياب. والفاخر ها هو يا درتو باش نشوف ان شاء الله هذوك كوتليتات تما للخير وصافي. هيا، غطينا البيتزا ديالنا هنا، خليها هنا مغطيه حتى نبغيو نطيبوها ان شاء الله. تتبقى حتى نشعلو كاع الفاخر. ان شاء الله، ان شاء الله، وشكرا. هذا غنقطع.